j'espère que vous allez bien. Alors, cette vidéo-là, je vais essayer de corriger un exercice d'idiode. D'accord? Cet exercice-là, la plupart, malheureusement, ils font la correction par une méthode qui n'est pas correcte. Donc, je vais essayer premièrement de faire la méthode ou bien de faire leur méthode. Et après, je vais résoudre l'exercice par la méthode correcte. Peut-être الناس اللي كتشوف هذا l'exercice غيقدروا تكون عندهم une méthode. Je ne sais pas واش عندهم la méthode correcte ou bien non. mais أنا غادي نحاول كما قلت نحط la méthode ou bien la correction اللي هي للأسف شفتها غلطة عند بزاف الناس. et après غادي نحاول نصحح هذيك لا كوريكسيون نبين علاش بالضبط هذيك لا كوريكسيون في دي بوين n'est pas correct. Alors je vais essayer انني نبدا بلا ميثود اللي هي غلطه. Voilà, on a un montage des diodes, on a un générateur alternatif de tension alternative, on a résistance R, la résistance R2, on a deux diodes اللي هما مونتين معاكسين تل كو ان او تي هي 5 في سينوس دو بي تي sur t avec t égale 20 millisecondes, R1 R2 égale 1 kilo ohm, VD1 et VD2 la tension entre les bornes de l'idiode est à 0,6 volts. Alors la question est à calculer la tension UR2, c'est-à-dire calculer cette tension là, UR2. Alors la plupart شنو كيدير كيجي كيرسم ان سينيال ولا ما عرفتش ولا يقد يكون ما كيرسمش هذا لو سينيال. كيبدا بالالتيرنونس بوزيتيف كيكتب او تي سوبيريور ا 0 دونك لو كورون كيمشي في هاد لو سونس هذا. هنا غيكون بلوكي، هنا غيكون باسون، يعني T2 bloqué, T1 passant. D'accord? Après, كيجي كنعرفو bien sûr مادام أن هذا bloqué, c'est-à-dire la tension, le courant égal à 0. Donc, شنو كتبقى عندنا؟ كتبقى عندنا هاد لا طونسيون هي نفس هاد لا طونسيون باسكو هادو en parallèle. UR2 égale la tension de VT1 égale 0,6 volts. Bien sûr, لأن لو كورون ملي غيجي هنا لا طونسيون غادي تكون طالعة هكا للفوق. En plus de ça, les tensions ديال باش يكون diode passant doit être 0,6 supérieur ou égal à 0,6 volts. Donc UR2 égale 0,6. Après كيجي عاوتاني وكيكتب UT inférieur de 0 يعني لو سونس غادي لو كورون هنا هذا غيكون بلوكي و T2 غيرجع باسون. دونك شنو هذا بلوكي وهذا باسون. لا طونسيون غادي تكون بيان سور في هذه الحاله هابطه لتحت لان لو كورون غادي يدوز من هنا. دونك لا طونسيون غادي تجي هكا هابطه لتحت، يعني UR2 égale moins VD2 égale moins VD2. donc équivalent ان V2 قلنا هي 0,6 يعني égale 0,6 فولت. كيحدد لي طونسيون ديال UR2 entre هاد لي كا ET supérieur à 0 ET inférieur
t inférieur à 0. Bien sûr, cette méthode n'est pas correcte. Maintenant, on va l'exercice, une méthode, pour endorser les cas. اللي غادي تكون عندنا نرسمو ان سينيال سينوسويدال voilà. Donc غادي نبداو ندرسو لي كا. غادي ناخدو هاد لانترفال هذا 0 تاع على جوج 0 تاع على جوج. الوغ في هاد لانترفال هذا شنو عندي لو سونس دو كورون غادي يدوز من هنا، عندي لو سونس دو كورون دايز من هنا، دونك دي 1 غيكون باسون مي دي 2 غيكون بلوكي. دي 1 باسون، دي 2 bloqué. Alors, dans le cas هذا هاد دي 2 bloqué, c'est-à-dire le courant égal à 0. Donc, شنو غيكون عندنا؟ غيكون عندنا UR2. يعني ممكن ان هاد لو شيما نردوه بحال هكا. R2 وهذا غيكون هو D1. لا طونسيون ET R1 وهنا غتكون VD1. الوغ غنحاولوا نديرو لا لوا د مايل في هذا الاتجاه هذا. دونك هنا شنو غيعطيني لا لوا د مايل؟ غيعطيني لا لوا د مايل هو ET moins UR1 moins VD1. aussi غادي نجيو غادي ندير عاوتاني لا لوا د مايل هنا تيل كو ان UR2 لا طونسيون ديال UR2 هو هذا. دونك هاد لا لوا د مايل في هاد المايل هادي شنو غتعطيني؟ غتعطيني VD1 moins UR2 bien sûr égal à 0. pour la loi de Maille انا درت واحد لا فيديو شرحت فيه لا لوا د مايل. دونك عندي VD1 égal UR2 هو فريمون ان VD1 égal à R2 UR2 باردون بحال كما كاين هنا في هاد لا كوريكسيون اللي هي غلطه ديال ان UR2 égal VD1. mais à quelle condition؟ bien sûr كاينه واحد لا كونديسيون اللي غتعطيني VD1 égal UR2 اللي هي هادي غنجبدوها من هاد ليكواسيون هادي. شنو عندي هنا؟ عندي UT moins UR1 moins VD1. دونك غادي نعاود نكتبها قال à 0. غادي نجي لهاد لا طونسيون UR1. غادي نجي لهاد لا طونسيون UR1. الوغ UR1 شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي I1 فوا R. كي داير I1 في هاد لانترفال هذا I1 il est positif. donc UR1 aussi positif. d'accord.
غادي نجي وغادي نكتب او تي موان في دي ا ايكال يو ار ا من هاد ليكواسيون هادي. اي بيان سور في دي ا هي يو ار 2 في دي ا ايكال يو ار 2 وهادي او تي موان في دي ا ايكال يو ار ا. قلنا بان هاد يو ار ا كي دايره بانها بوزيتيف، قلنا supérieur ou égal à 0. Donc E t moins VT1 supérieur ou égal à 0. C'est-à-dire on a VT1 égale UR2 et avec condition ديال أن ET supérieur ou égal VT1. D'accord? نكملو هنا. C'est-à-dire أن VT1 UR2 égale VT1. UR2 égale VT1. VT1 d'après les notions عندنا هي 0,6. وهاد الشرط ديال أن ET supérieur à VT1 يعني ET supérieur ou égal 0,6. Donc UR2 égale 0,6 بشرط أن ET أكبر من أو يساوي 0,6. ألوغ حنا درنا دابا ليتود في هاد الانترفال هذا ديال 0 تي على 2. ماتنو غنديرو ليتود في هاد الانترفال تي على 2 و تي. بيان سور هنا كنا دخلنا تي على 2 في هاد الانترفال ما غاديش يدخل تي على 2 و تي ما غاديش يكونوا داخلين عندنا في الانترفال. دونك هنا شنو كيكون عندي في هاد الانترفال؟ بيان سور كنلقاو بانها لالتيرنونس اللي هي نيجاتيف، يعني هذاك لو سيركوي اللي كان عندي من قبل كيرجع بحال هكا. هنا R1 هنا R2 وهنا D2. علاش؟ لان في هاد l'alternance négative on peut considérer بان لو كورون كيجينا من هاد لو سونس هذا. دونك هنا اوتوماتيكمون دي ان بلوكي دي 2 لي باسون، يعني هنا في هاد الانترفال قلنا دي ان بلوكي و دي 2 باسونت. الوغ غادي نجيو غنديرو واحد لامايل هنا نعاودو نخرجو ليكواسيون ديال هاد لامايل الثانيه. هنا عندي هي او تي، هنا ار 1 وهنا غادي تكون عندي في دي 2. دونك او تي موان يو ار 1 بلس في دي 2 إيكال à 0. غادي نجيو لهاد لامايل هادي، عندي يو ار 2 هي هادي لا طونسيون ديال يو ار 2. دونك دابخي هاد لامايل شنو عندي موان في دي 2 et plus يو ار 2 égale à 0. Alors, moins V... alors, pardon, c'est pas égal à 0. On a V2 كما كنشوفوا بأن هاد لا طونسيون نازله لتحت وهاد لا فلاش ديال هاد لا طونسيون طالعه للفوق. دونك وكنعرفوا بأن ملي كيكونوا عندنا دو برانش اللي هما اون باراليل
كيكونوا لي طونسيون في هذوك لي دو برونش متساويين، يعني لا طونسيون هنا كتساوي ليا هاد لا طونسيون هنا. مي في هاد لو كا هذا كنشوف بان لا طونسيون عندي طالعه للفوق وهنا طالعه لتحت في هاد لي برونش اللي هما اون باراليل. دونك غادي نكتبوا بان UR2 ايكال موان V2. يعني UR2 نورمالمون كيما قلت بان لي طونسيون في هاد لا برونش كيساوي ليا هو نفسو لا طونسيون في هاد لا برونش باسكو ils sont en parallèle. ولكن هنا عندنا لي فليش ديال لي طونسيون معاكسين. دونك UR2 كيساوي ليا هو هاد لا طونسيون، وحيت هو معاكس غادي نديرو ليه موان VD2. ليكواسيون اللي حصلنا عليهم هو ان ET moins UR1 plus VD2 ايكال à 0 d'après هاد لا مايل هذا. و aussi حصلنا على هاد ليكواسيون d'après ان هاد لي دو برونش ils sont parallèles. donc la tension UR2 égale moins la tension VD2 parce que كما قلت لا فليش معكسه مع لا فليش ديال UR2. alors غنكملوا. عندي UR2 égale moins VD2. ET plus VD2 égale UR1. هنا في هاد UR1 كيفاش دايره هاد UR1؟ UR1 égale R fois I. مي I قلنا باننا كنخدمو في هاد الانترفال هذا، يعني كنخدمو هنا. دونك I راه نيجاتيف inférieur strictement à 0. donc UR1 inférieur strictement à 0. donc ET plus VD2 inférieur strictement à 0 parce que UR1 inférieur strictement à 0 ou UR2 égale moins VD2. donc UR2 la tension اللي حنا كنقلبوا عليها، لا طونسيون ديال هاد لا برونش هادي اللي حنا كنقلبوا عليها UR2 كتساوي ليا موان VD2 و VD2 قلنا هي 0.6 يعني موان 0.6. ولكن كتساوي ليا UR2 كتساوي ليا موان 0.6 à quelle condition؟ في هاد لا كونديسيون هذا اللي هو ET inférieur غادي نردو هذا لهنا، دونك غادي نردوها موان VD2. دونك UR2 égale moins 0.6 ملي كتكون عندي ET أصغر من 0.6 أصغر قطعا. دونك هنا inférieur strictement وفي هاد الانترفال هذا supérieur ou égal. في هاد الانترفال ديال 0 T على 2 UR2 égale 0.6 à condition que ET supérieur ou égal 0.6. وفي هاد الانترفال de l'alternance négative T على 2 T UR2 غتعطيني moins 0.6 volt à condition que ET inférieur strictement من moins 0.6 volt. غنشوفو لا troisième cas. alors لا troisième cas شنو هي؟ شنو بقات عندنا؟ قلنا ان لو كا الاولى كتكون ET supérieur ou égal 0.6 و الكا الثانيه لو كا الثانيه عندنا هي ET كتكون inférieur strictement من moins 0.6. donc la troisième cas عندنا هاد ET منين غادي تكون لينا اكبر من او يساوي 0.6 و inférieur strictement من 0.6 فولت. يعني هذيك الحاله اللي ما كايناش هنا،
يعني شنو هي الحاله اللي كتكون عندنا هنا؟ قلنا او تي اكبر من او يساوي 0.6، يعني غنشوفوها دابا ملي غادي تكون قل من 0.6. وهنا قلنا بان او تي غتكون اصغر من ناقص 0.6. دابا غنشوفوها ملي تكون او تي اكبر من صفر او يساوي اكبر من او يساوي ناقص 0.6. يعني هاد الحاله تخوازيام كا ان او تي غتكون محصوره بين ناقص او تي اكبر من او يساوي ناقص 0.6 واصغر قطعا من 0.6. في هاد الحاله عندنا لي دو ديود دي 1 و دي 2 سون بلوكي. في هاد الحاله يعني لو شيما غيكون عندي بحال هكا، هنا R1 وهنا R2، وهاد لي دو ديود راه بحال دي سيركوي اوفيرت. هادي هي او تي UR1 وهادي UR2. دونك عاوتاني هنا شحال غادي تساوي ليا UR2؟ دائما بهذا الشرط ان او تي اصغر قطعا من 0.6 واكبر من او يساوي ناقص 0.6. UR2 إيكال كومبيان؟ إيكال هي او تي فوا R2 على R2 بلس R1. La méthode ديال diviseur de tension. Donc UR2 égale R2 fois ET sur R2 plus R1. علاش ما استعملناش علاش ما خرجناش UR2 بهاد ليكواسيون يعني بلا لوا د مايل بحال هكا؟ ET ناقص UR1 ناقص UR2 إيكال 0 ونخرجو UR2 إيكال ET ناقص UR1 باسكو ما عارفين شحال كتساوي لنا لا طونسيون UR1. يعني فريمون عارفين R1 شحال كتساوي، ولكن لو كورون اي ما عارفينوش شحال كيساوي. دونك ما غنستعملوش هادي، غنستعملو ديفيزور دو طونسيون اللي هي UR2 كتعطيني R2 فوا ET مقسومه على UR2 بلس R1. وغادي نكالكوليو راه R1 راه عندنا هي 1 كيلو اوم فوا ET على جوج. وغادي نديرو الكالكول ديالنا وغادي نلقاو لا طونسيون شحال لا طونسيون UR2 شحال كتساوي لي. الوغ 1 سور 2 هي 0.5 وعندي ET قلنا بان ET هي 5 فولت فوا سينوس دو بي تي سور تي. دونك هي مضروبة في 5 سينوس دو بي تي سور تي. دونك 0.5 فوا 5 هي 2.5 سينوس دو بي تي sur t. هاد sur t راه كنعرفو بان طو إيكال 1 sur f، يعني عوض ما غادي يعطيونا دو بي اف تي عطاونا دو بي تي sur t sur c'est-à-dire sur طو. alors voilà les 3 cas اللي عندنا باش غنحسبوا لا طونسيون UR2. c'est-à-dire ان لا طونسيون UR2 ما يمكنش نجي نحسبها سولومون ناخذ دي 1 باسون دي 2 بلوكي دي 1 بلوكي دي 2 باسون نو، مي كاينين عندنا 3 ديال لي كا كيما شفنا. الوغ لو كور دي ديود هو واحد لو كور اللي فريمون فاسيل الا عرفنا القواعد، مي اللي كيخليه ان بو ديفيسيل هو انه كيكونوا باش نخرجوا لا طونسيون في واحد المونتاج خاصنا ندرسوا بزاف ديال لي كا كما شفنا في هذا ليكزامبل بان اشاك لا طونسيون UR2 كتعطينا واحد القيمه في شاك كونديسيون مختلف.
Donc, j'espère que l'exercice est bien clair. Merci pour votre attention et bon courage.